جوزيف بيكان هو لاعب كرة قدم نمساوي وتشيكوسلافي في آن واحد. ولد في 25 من سبتمبر 1913 وتوفي في 12 من ديسمبر 2001. يعتبر واحدا من بين أفضل المهاجمين في تاريخ كرة القدم ومعترف به دوليا كأكثر لاعب تسجيلا للأهداف عبر العصور، 805 هدف، وقيل أن مجموع أهدافه فاق 5000. صحيح أن رقم بيكان عظيم، لكن رونالدو وميسي في طريقهما نحوه هي مسألة وقت لا غير. لكن النجم المزدوج الجنسية سيبقى دائما رمزا في عالم المستديرة. الطفولة المبكرة والبدايات. ولد جوزيف بيكان في إحدى القرى الصغيرة في النمسا، وعاش معظم طفولته في فترة الحرب العالمية الأولى. والده أدت به الظروف القاسية التي عاشها إلى الرحيل نحو العاصمة فيينا للبحث عن العمل، وهناك التقى بزوجته التي تدعى لودميلا، وكانت رفيقة دربه طوال تلك السنين الصعبة، ومع 3 أطفال بينهم بيكان. وكان الأب مجندا في الجيش الهنغاري النمساوي، ونجح في العودة من الحرب دون الإصابة بأي أذى، ولكنه أصيب في إحدى مباريات كرة القدم عندما كان يلعب مهاجما في فريق هيرتا فيينا النمساوي، وأدت للأسف إلى وفاته عن عمر ناهز 30 سنة. انتقل بعدها بيكان إلى إحدى المدارس التشكية لتعلم لغة التشيك وألمانيا في وقت واحد، وكان كثيرا ما يفضل السفر إلى النمسا مسقط رأسه لأنه كان يحبها كثيرا. مثل معظم الأطفال كان جوزيف بيكان يلعب كرة القدم في أوقات فراغه، ومثل معظمهم أيضا كان يلعب حافي القدمين، حتى أنه لم يفكر يوما أن يشتري حذاء خاصا به مثل ما صرح في وقت لاحق، لدرجة أنه صار حساسا للتكنولوجيا فيما بعد. يعتبر ماتياس شيندر، نجم نمساوي آخر، صديقا مقربا لبيكان في فترة الطفولة، وقد كانا يتنافسان كثيرا منذ الصغر رغم طبع شيندي الخجول الذي كان كثير الانطواء على نفسه، ولكن ساعد كل منهما الآخر في زرع ذلك الطابع التنافسي الذي جعلهما فيما بعد أسطورتين عظيمتين في تاريخ كرة القدم. المسيرة الاحترافية. من هيرتا فيينا فريق الرديف 1925 إلى 1927، إلى تشوستك وبعده فاربينوت ثم رابيد فيينا وصولا إلى أدميرا 1935 إلى 1937. كانت كرة القدم تشكل بالنسبة إلى جوزيف بيكان مصدرا للعيش، فقد كان يفكر في الطعام قبل مسيرته كلاعب، وهذه بداياته مع الأندية النمساوية إلى الأسطورية رابيد فيينا. بداية الصعود. عندما لعب جوزيف بيكان في أصاغر هيرتا فيينا النمساوي، بدأت موهبته في الانتشار عن طريق مدافع مشهور وقتها يدعى رومان شيرامسيس. أراد أن يجعله يتقدم إلى اختبار فريق رابيد فيينا، ولكن لاعبنا لم يرد ذلك لأنه لم يكن جيدا بما فيه الكفاية، وقرر التطوير من مستواه حتى يذهب إلى الاختبار في وقت لاحق. وبالفعل عندما بلغ من العمر 17 سنة، وجد أكبر مواهب كرة القدم النمساوية نفسه يلعب في رابيد فيينا بعد أن أثبت نفسه في فريق الرديف، وسجل في موسمه الأول 10 أهداف. وشكل في الموسم التالي ثلاثي الإعصار رفقة الأسطورة فرانز بيندر وفرانز ويسليك، واحتل فريقهما المركز الثاني في البطولة. جوزيف بيكان لأول مرة في منتخب النمسا. بعد بزوغ موهبته، استدعي جوزيف بيكان لأول مرة إلى المنتخب الوطني بواسطة المدرب هوغو ميسل في 29 من تشرين الثاني، نوفمبر 1933 ضد منتخب اسكتلندا. وانتهى اللقاء بنتيجة 2-2، وحرم بيكان من هدف ملغى في ظهوره الأول، ولكنه سجل في اللقاء الدولي الثاني والثالث ضد هولندا وإيطاليا على التوالي. لقاء النمسا ضد سويسرا هي المباراة الأولى التي استطاع فيها بيكان تسجيل هدفين، واحتفل به النمساويون بشكل كبير عندما أحرز هدفين آخرين ضد منتخب المجر العدو اللدود، وقاد فريقه للفوز 5-2 ومواصلة سلسلة عدم الخسارة التي استمرت لعامين. كان المدرب هوغو ميسل قد اتخذ قراره بالفعل، وقرر استدعاء جوزيف بيكان إلى كأس العالم 1934 رغم أنه لم يلعب سوى بضعة أشهر فقط مع النمسا. ورغم وجود الكثير من المواهب والنجوم الكبيرة وقتها في الفريق، خاصة في الخط الأمامي، إلا أن بيكان لا غنى عنه في الظهرة الكروية الكبيرة.
ولكن قبلها يجب أن نشير إلى أن الأسطورة النمساوية أحرز في موسم ما قبل مونديال 1934 29 هدفًا في 22 مباراة. كأس العالم 1934 بيكان خارج الخدمة. سافرت النمسا إلى إيطاليا لخوض منافسات كأس العالم، وشارك بيكان أساسيا في المباراة الأولى ضد فرنسا، وسجل الهدف الثالث لمنتخب بلده في اللقاء الذي انتهى بفوزهم 3-2. أما في المباراة الثانية فقد كانت قمة خالصة ضد المجر، وفازوا فيها أيضا 2-1، ولكن لاعبنا لم يسجل ليتأهل المنتخب الأبيض والأحمر إلى نصف النهائي. كانت مباراة نصف النهائي ضد المنتخب الإيطالي صاحب الأرض والجمهور وصاحب اللقب أيضا، وخسروا بصعوبة 1-0، وتواصلت الخسائر مرة ثانية في مباراة تحديد المركز الثالث ضد منتخب ألمانيا الغربية 3-2، وجوزيف بيكان كان خارج الخدمة. الانتقال إلى أدميرا قرار صائب، ولكن بسبب مشاكل فنية لم يجد بيكان نفسه مرتاحا أبدا مع رابيد فيينا التي قدمت له عرضا جيدا للإبقاء عليه، ولكن في ظل وجود النجم الأول للفريق ماتياس سينديلار قرر الرحيل في النهاية نحو أدميرا، رغم علمه بأن سلافيا براغ التشيكية يريد ضمه، ولكن أن الوقت لم يحن بعد. انضمام جوزيف بيكان إلى أدميرا تأخر بعض الشيء، لأن الأخير خرق إحدى بنود العقد ليحظر اللاعب من اللعب لناديه الجديد فترة طويلة، لكن هذا الحظر اقتصر على نشاطات النادي وليس على المنتخب الوطني الذي بالمناسبة انتظر بيكان فترة لا بأس بها قبل استدعائه مرة أخرى لمستواه الهزيل في كأس العالم الأخيرة. وبعد فك الحظر عاد بيكان إلى أجواء النادي من جديد، وكانت هذه العودة سعيدة لأن فريقه تمكن من إحراز لقب البطولة في ذلك الموسم والموسم الذي يليه، ولكن هذه السعادة ليست كاملة، فاللاعب أبعد ما يكون عن مستواه المعهود. صحيح صار في جعبته لقبين للدوري الذي استعصى عليه كثيرا من قبل، ولكن شتان بين بيكان أدميرا وبيكان النمسا المتألق، فقد استرجع بيبي مكانه في المنتخب ونجح في التعاون مرة أخرى مع الهداف الكبير ماتياس سينديلار. يرجع السبب الرئيسي لتراجع مستوى جوزيف بيكان هو رغبته الشديدة في الهجرة، وبالتحديد إلى نادي سلافيا براغ التشيكوسلافي الذي أبدى رغبة متواصلة في ضمه، وكان هذا الميول بين الطرفين سببا في جعل أدميرا يفرض عقوبة كبيرة على لاعبه، وهي الحرمان من اللعب 4 سنوات مع حجب جواز سفره، وهذه أكبر عقوبة تفرض على لاعب نمساوي في ذلك الوقت. ولكن لم يتخلى سلافيا براغ عن بيكان في أزمته، وقرر مساعدته وأرسل إحدى محاميه للتفاوض وحل النزاع مع ناديه، وبالفعل خفضت العقوبة ل2 واستطاع اللاعب استعادة جواز سفره في نفس اليوم، ولعب آخر مبارياته في النمسا مع المنتخب ضد سويسرا، وتمكن من تسجيل هدفه الشخصي 19 من 19 لقاء دولي، ثم كانت الهجرة نحو تشيكوسلوفاكيا. سلافيا براغ ولادة بيكان الإعصار المدمر. إلى براغ نحو بلاد جديد ومدينة جديدة وفريق جديد. وجد جوزيف بيكان نفسه في نادي الحلم سلافيا براغ، بيد أنه لم يستطع اللعب لتواصل الحظر من ناديه القديم أدميرا. 2 سبتمبر 1937 تاريخ أول ظهور لبيكان بقميص سلافيا براغ ضد فريق يدعى كيلاندو. وأية بداية، فقد سجل 4 أهداف كاملة في اللقاء الذي انتهى 7-1. وأيام قليلة بعدها يتواصل التألق وسرعة الانسجام مع البطولة التشيكوسلافية، ويسجل رباعية أخرى في أول مباراة له على ملعب سلافيا. تخلل الموسم الأول مواجهات ودية ضد فريقيه القديمين أدميرا ورابيد فيينا، مع لقاء عاطفي بصديقه السابق فرانز بيندر، وعاد إلى النمسا مرة أخرى في مواجهة أستريا فيينا فريق ماتياس سندريلز، وسجل في ذلك اللقاء 3 أهداف. انتهى أول مواسم بيكان مع سلافيا براغ بأداء جيد، 22 هدف من 19 مباراة. أما الموسم الثاني فقد حقق فيه بيكان أغلى الألقاب وقتها، وهو كأس ميتروبا أو كأس أوروبا الوسطى، وتوج هدافا لتلك المسابقة برصيد 10 أهداف، منها رباعية ضد إنتر ميلان ورباعية ضد جنوة. جوزيف بيكان. التألق وسط الحرب.
أدت الحرب العالمية الثانية إلى تغيير كبير في الخارطة الكروية، خاصة بعد احتلال ألمانيا لتشيكوسلوفاكيا، البلد الذي صار بيبي يلعب لصالحهم للتذكير منذ عام 1938، ورفض بيكان عرضا من الألمان للعب لصالح منتخب بلادهم، وكان ذلك القرار شجاعا لدرجة كبيرة. انهارت أوضاع كرة القدم التشيكوسلافية أثناء الحرب بدرجة صارخة، لكن من حسن حظ بيبي أن سلافيا براغ حافظ على فريق جيد ومدرب جيد، ونافس على لقب البطولة طوال تلك الفترة الصعبة. تألق جوزيف بيكان في موسم 1939 وسجل 50 هدف من 20 مباراة فقط ليتوج لأول مرة مع فريقه بلقب الدوري التشيكوسلافي. وعاد اللقب مرة أخرى لهم في موسم 1941 و1942 و1943، وبيكان مرة ومرتين وثلاثة يتوج هدافا للبطولة، ونجح في تسجيل أكثر من نصف أهداف فريقه ليصبح مهاجما لامعا ومتألقا وسط المعركة العالمية. جوزيف بيكان. ما بعد الحرب. أعيد إحياء كرة القدم في تشيكوسلوفاكيا من جديد إبان الحرب العالمية الثانية، وكانت البطولة الجديدة تلعب بنظام مجموعتين 10 في كل واحدة، ولكن لم يستطع سلافيا براغ التتويج في البطولة الأولى وتخلى عنها لصالح الغريم سبارتا براغ. وبعد قرابة 3 مواسم من عدم تتويج بيكان بلقب الدوري، عاد لمعانقة البطولة في العام 1947، وكالعادة سجل أسطورتنا أهدافا غزيرة، كانت 43 هدفا في 22 مباراة في ذلك الموسم. في الموسم الذي يليه أي 1947-1948 قاد بيبي سلافيا براغ لإحراز المركز الأول بتسجيله 20 هدف في 13 مباراة، ولكن لسوء الحظ قرر الاتحاد المحلي امتداد البطولة حتى نهاية السنة التقويمية بعد أن كانت تنتهي في الخريف، ولسوء الحظ أيضا ذهب اللقب للمنافس في المدينة سبارتا براغ، وانتهت رحلة جوزيف بيكان الأهم مع نادي العمر الذي لا يزال إلى اليوم هدافه التاريخي. في العام التالي 1949 بصم بيكان على النهاية، كذلك مع منتخب تشيكوسلوفاكيا الذي للأسف لم يتمكن من اللعب معه في أي مونديال، وخرج وفي جعبته 12 هدفا من 14 لقاء دولي. يذكر أن جوزيف بيكان عاد إلى سلافيا براغ كلاعب من 1953 إلى 1956، والنادي كان تحت مسمى دينامو براغ، أما قبلها فقد قدم أداء كبيرا في نادي فيتوفيك زيليزارن التشيكوسلافي من 1949 إلى 1951، مسجلا له 74 هدفا من 58 مباراة، وأمضى عام 1952 يلعب لنادي هيراديك كيرالوف 23 مباراة، 23 هدف. والآن انتهينا من مسيرة هذا اللاعب. نلقاكم في مسيرة أخرى للاعب آخر، والآن نترككم مع أهم إنجازات جوزيف بيكان.